السلام عليكم الأحباب، مرحبا بكم في حكاية جديدة من حكايات من التراث. كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم. حكايات من التراث. نوتنس. هاد البرد هلكني، زيديني شي حنبل. الياقوت، واش مازال موجودة الحسوة؟ هاني جايبها جدة. كان يا مكان في زمن من الأزمان، في بلاد بعيدة على العيان، هادي يا سيادي واحد القبيلة كانت معروفة بزين بناتها الفتان. زينهم سلالة من العمة الخالة، اللي ما تزوج يسارع ويناتو ويسمع الكلام الموزون على وديناتو. هادي اللي غادية بقفطانها غادية وتبان، واللي طلقة سلفها ما فيها ما يتعب. أما لا دزتي من خيمة العزبات ما يغرك الشيطان، واخا غوليات قدت ومشمرات والقبيلة عليهم داويات. إيوا يا الحباب، هاد الليلة ماشي بحال ليالي، الليلة مسكها القوافي وبين حروفها هازة شلة كلام ومعاني. في دوار الزين اللي شجر الزيتون به طايرين، ناسو في الخير حاضرين وعلى الزمن صابرين. ساكنين 3 نقرات حرات غرات، على العين حجبات، تبارك الرحمن سر عليهم والقفطان يواتيهم. الأولى سميتها الياقوت، قراتها ليام وماليها فيها حيرين، تفكر بالعقل وزينها يفتل العيون، العين الريم الغزال والسالف حم بحلو الغراب. أما الثانية سميتها شهدة، داوي المجروح بكلامها تسلب الروح، وردة بعطرها فايحة وبزينها سايحة، تخلي الرايح مغلوب والغايب محروق. سيرتها شفاية للناظر يروي بها الحكاية. أما الثالثة هي الباتول، خبز ربي في طبقو، ما هي فهيمة ما هي غشيمة، خدت من الايام الشفيعة وتعلمات من البيض القصيدة، مسقية بالنية والزين في عينيها يكتب حروف المعنية. مربياهما سيادي جداهم خضرة، امرأة حكيمة قارية بحروف الزمان، ودات وجابت في الايام ودايرة بلاصتها في القبيلة. دايرين على الميدة سقلات يتعشاو ويقرقبوا الناب. الياقوت من بعد ما كملت زلفتها حطاتها ودوات. عييت اخواتاتي من هاد الحالة اللي درناه اليوم. نعاود له خدة، شحال هذا وحنا في هاد الدوار ما درنا علاش نفناو، ما زدنا كاين الناس القدام. عندك الحق اختي، ولكن ما تنسيش راه جاو مورانا شل العزبات وما داروا شي. علاش نقنطو حنايا وحنا تبارك الله يتعطى بينا المثال. الهضرة كانت دايرة بين الياقوت وشهدة، أما الباتول كانت غير كتحرك في عصيتها ساكتة وساهية، حتى حركتها الياقوت وقالت: افين سيتي ولا في ولاد السلطان حرتي؟ ولد السلطان لقيتيه كرهتيه، وشكون كره يا اختي؟ ولد السلطان اللي سمعنا ليه شلا كلام، طولتو سلامو وكحلت العين اللي مخبيه في شفرانو. اما كلامو الحلو مقطر ينافس العسل في صيامو. ديما نتمنى في منامي حتى ولا في حلمي سماني. ايوا انتي اللي جات معاك الباتول، حلمي ليا مع راسك. شوفي حنا فين وانتي كتفكري في سلهامو. حنا اللي جات معانا ماشيين بالحسوة، ما هي رفيسة ما هي طاجين، ما هي حتى الحيمات مشويين. مالكم مغشمين ومطيحين على راسكم الضيم؟ شوفوا بقلبكم مالنا اش ناقصنا. ناض الباتول تجمع الميدة، أما الياقوت جابت اللحوف وبدات تفرش فيهم، وشادة الجموع مع شهدة
اللي كتقد معاها الفراش. نوضو تنعسو يصبح ويفتح العلم الله كيف تكون دايزة الليلة في القصر. وكي بغيتيها اختي الدوز، راه هما اللي عايشين، وعلى قبلهم يداروا الليلات يضلوا يختاروا في البنات اللي يوليو عروسات. كيدنا حنا اللي في هاد القبيله مدفونات ما عارفين حتى واش كاينات. طفاو الشمعة وكل وحدة بلاصتها شدات، والغطا عليها رمات وبخيالها سرحات، حتى تكلمت الياقوت وقالت: الشهدة فين سايتي؟ ما جاك نعاس؟ كنفكر في با اختي. لا علم الله با فين غابر، واش من حجيرة موس، واش مهليين فيه ولا سايرين يأدبوا فيه؟ انا حاسه غيجي النهار اللي رجع لينا فيه. شحال قدنا نبقاو مخبيين؟ راه حنا كبرنا، حتى حنا خصنا نخرجوا وعلى عشرة نقلبوا. الجنة اللي خلى لينا نهيا ونزرعوا فيه سريتو ما كتكفينا، واش غنبقاو صابرين حتى نموتو بالجوع؟ سكتي اش كتقولي هذيك العبيله؟ مالنا ما عندنا حقنا في هاد القبيله، راه حنا غير ساكتين ليهم، خايفين لا نشعلوا علينا الفتيله والجا ما يسكتوا الا حلينا فنون علينا. عرفتي، كنفكر غدا نمشيو للسوق المليح اللي يبيعوا فيه الفيل والعليم، نجيبو غير الخبيراتية القليلة، نعرفوا اش داير في دار السلطان، واش كاين شي خبر على با اللي من نهار خرج بالقافلة ما بان. قولي يا الهبيله نجيبو قوتنا د الليله، لا عولنا على جده راه صحتها ولات قليله. وكيفاش غنجيبو قدنا وحنا ما عندنا ما نبيعو يا هاد الفهيمة؟ وكيدنا غيبقى مدفون، هادي وقيتو نجبدوه. ايوا حضري معايا عقلك، الا كانوا التجار بالمتقان حنا بالعقل الحكام، خصنا نقنعو غير اللي شاده الجان جداتك باش تخلينا نمشيو بهدا. بقات الياقوت تفصل وشهدة تخيط، أما البتول دخلات في سابع نومة وعليها ما يحطوا اللومة. طفاو الشمعة عيونهم ناعسين يفكروا في غدا وفي قرارهم ثابتين، واخا عارفين السوق المليح ما يدخلوا غير الصحيح، أما الغشيم يدوروه الشناقة وما يخليوه يبيع. وهما بالفهامة والتحريميات عليها معولات، ما نخافش عليهم، فاهمات ومجبدات، نخافو غير على غيرهم وله لا يطيح شي صقع عليا من بين يديهم. ايوا يا السامعين، في قبيلة أخرى اللي فيها قصر السلطان معروفة بقبيلة الشرفة، أرض فرحانة بمالها خصبة وسخية، حيوطها متينة وساسها راكز، عفط فوقها وركز، ناسها ما يقولوا لا سير لهيه لا أجي لهنا ولا كحز، راخين حبال البلا والهم وعاضين في حبل المحبة، اللي معمرينها كبروا في الخير والخمير، والعين العامرة الشبعانة نعام، والودن الصمة اللي ما يغويها كلام لسان. وهذا ما تعرفوا به من زمان، ملي كان البو والأميمة والولاد مازال صبيان. ايوا يا الحباب، في قصر السلطان عبد الرحمن اللي حاكم الناس بالصدق والمعقول والخلاق اللي سلب العقول، نحطو رحالنا وحاجتنا مقضية، نتبعو الطريق الزهر والناس المزية. هاد السلطانة سيادي اللي رزقوا الله 3 الرجال طولة والزين في بلادهم العربية. الأول منهم سميتو الزهر، طويل مثال النخلة، ما يهزو الريح وديما يتسابق للخير ويخلي التايه يرجع للطريق، كلامو تاج بين خوتو، معروف بالكلمة وصواب ويضوي في الظلمة. أما الثاني سميتو مسعود، مخلي بنات القبيلة فيه هايمين، في الزينو وشانو تالفين، ولكن فعايلو منو مبريين، الحروف كحلين شفار الخيل اللي في زينها دايخين. والثالث هو متعوس، يحكي على السالب متروك الفعل، عهدو بالمال يشري ليه الشان، وهو هايم يخيط في الكلام.
زعما شراوها ماليها، واللي بقى ليه من الفهامة يشفيها ويداويها. وخا هبيل عنده حقه من الزين، مزيان بوصالو، الوقفة وحروف الزين من بعيد يلغالو. 3 د الرجال هاربين من الزواج، يتشرطوا في الزينة والشينة والحشمة زورها قلال، واللي هرب للزواج هرب للطاعة. جيبوا السلطان بشروطهم، قاع بنات الهمة والشان حضرهم، وما خلى بنات القبايل ولا بنات العيان وحتى وحدة ما عمرت عينيهم. جالسين في قبة الزوار اللي تالفي لقى فيها وتاتو، وولد البلاد زيد من مقامو، مضوين ليلهم بالقمرات الماء، من نية مقدمين وانو النوايا والخلاق مرايا. جالسين مربعين يديهم يتسنى واللي غيتقدم في الكلام فيهم، حتى نطق مسعود كيدور في عينيه كي اليمامة. حتى وحده ما تحمر الوجه. الا كان هذا هو الزواج في بلادهم، انا نبقى بلا زواج. علاه في بلادنا كاين شي زين بعدا غير الفض ديال اختها. انا بغيت غير نعرف لاش هاد الوليمات الزواج وحتى وحده فيهم في الزين ما تكسب. غير سقطه متعوس، ما تفكرنيش في وحده كتعلي فيا عينيها بلا حيا بلا حشمه. انا بشاني ومقامي تعلوا فيا العينين، غشيمه ودميمه، بغات الداب وهي ما عاطيه لراسها قيمه. هز راسو الفوق كيتسنى الزهر يتكلم، شافو ساكت كيخمم، تقدم حداه كيشوفو واش غيتمتم عليه كلامو، شافو على عينيه كيفكر منين غيبدا حكامو، وتكلم الزهر وقال: حتى انا بحالي بحالكم، خاطري مرتاح لحتى وحده من دوك البنات، الطويله القصيره، واللي بغاها قلبي كاع ما لقيتها. مسعود مازال مفقوس، غادي جاي تنهيده مور تنهيده، كيفكر مفتون كيفاش غيختار عروسته وفين غيتثبت شوفته. اما الزهر عيا ما يخمم، في الاخر جلس متكي على الحيط، عاطي وجهو للسرجم وكيشوف في الدوار اللي قبالته، مزين بالنوار، خيامو قلال وناسو ما يتسمع لغاهم ما يجبدو عار. بقى ساهي كيفكر حتى قطعو مسعود حط يدو فوق كتافو ونطق بكلامو: واش عجبك هاد العيشه؟ شفتك غساهي. ايوا هادشي اللي عطا الله اخويا، الخير داير بينا، واللي بغيناها تجينا، جينا حتى في الزواج والعكس تسلط علينا. هاد القصر خاوي وخصهم ماليه، وهي الا خرجنا وقلبنا على زهرنا بيدينا. ايه حتى هذا كلام. الصباح نشدو طريقنا لدوار الزين يصيبنا، على الله تكون شي عروسه من نصيبنا. ايوا وهاد الدوار نهزو خيلنا ولا نمشيو كاع على رجلينا. اش غنقول لك، سمعت كلام داير بين الشجار. الدوار فيه المليح الذهب والزين، بناتو حجبات على النطر مخبيات، خارج من يديهم العسل من خدمة الزرابي والحافي اللي ما شريت نزه. متعوس تقدم حتى هو عاجبو الحال منين نزل داك الفال. ايوا الصباح ميعادنا، الله ضحك لينا الايام ونصيبو شي عروسه يتضرب بها المثال. ايوا نخليوهم ينعسو هاد الليله ونتسناو الصباح يفتح علينا، يجمعوا رحيلهم ويقصدوا القبيله، واللي بغى العسل يصبر القريص النحل. صباح جديد في دوار الزين، ريحة الخبز فايحة وصوت الحمام سايحة، والشمس لما ساليتي عوينك بكري تلقاها عليك رايحة. في دار البنات دايرين على الميدة اللي مزينة بالحسوات السميدة والخبز السخون المدهون بالزبيدة. اما العسيلة من يد جدهم الحنينة حتى هي منسينة، بقفطانها المطروس والحزام الموروث
مدورة عليها سبنية والعقيق مزين يديها اليمنية، باين عليها عاقلة وفاهمة، الدية من الزمان وصبرة، مقرياهم ومقرصاهم لا يغرهم كذاب ولا يضحك عليهم كذاب. باسوها من راسها وباركوا ليها صباحها، وبدات الفطور هي وبناتها، قولها وضحك عليها حتى وصلوا للخرجة اللي عوالين عليها. طلعت فيهم عينيها، بانت ليها شهدة، هز يديها اللي عيات ما تشرح ليها. واجدة غير سمعيني، أنا عارفك خايفة علينا وتايقة فينا، ولكن حنا تبارك الله كبرنا وتعقلنا، ما كاين لاش تحبسيها علينا. ويشوف لك على عيني القندوح، وليتي تهزي يديك تدوري فيهم كي اللوح. هداك السوق هو اللي ما تعتبوش، واش عارفين اش فيه ولا غير محمية فيكم. انا اللي شارفة ما كنخرج منه غير بالكشيفة ومنوح. إلا كنت يا جدة خايفة غير على الصغيورة فينا نديروها في عينينا، كان خلينا نمشيو للسوق عارفاك، نتعلمو حتى حنا نجيبو قوت الليلة. خضرة سالاو معاها بالتمسكين والحيلة، وما لقات عليهم جهد غير تقبل ليهم هاد الخريجة، وشافت فيهم وقالت: ايوا بر باش تجيبوا لي شي مصيدة، راه ما انتي شات اللي سكت في ناس القبيلة. ما تخافيش علينا، راك انتي اللي قريتينا حروف التحريمية وعلمتينا. ايوا كي غديروا تسلكوا من التجار وانتوما ما عندكم حتى متقاد وحتى حرفتي يديا ما نكسب. غير كوني هانية جدة، راه حتى حاجة ما تقد علينا، حنا تلاتة وحتى الشيطان يخاف ويبرد من عوافينا. خضرة كانت غير سقلة، هي اللي عارفة، واخا يعياو يبينوا الفهامة، من داخلهم الخوف والضرافة، تربوا حنان على بعضهم وما يخليو العدو يدخل بيناتهم. جمعوا الوقفة معولات، من هاد المشية ما يجيو خاويات، وخضرة تدعي معاهم وتوصي: شدوا في بعضياتكم، عندكم البتول توضر ليكم، راني خايفة عليها بعليكم. سيروا يا بنياتي وجيبوا قوت الليالي، اختاروا شي الحافي عليكم من المقامي، حضيوا جنابكم وما تسمعوا الغريب واخا تعرفوه من القبيلة قريب. ايوا سيروا باش المغرب تسبكوا في خيمتكم، الله يرضي عليكم بنياتي. في قبيلة الشرفة، وبالضبط في قصر السلطان عبد الرحمن، لبسوا الخوت قشاش بهم وداروا طرابشهم باش ما يعرفهم حد، هزوا مونتهم وغطاهم وخرجوا من القصر طالبين رجاهم، مخليين القبيلة توجد في عشا الليلة. عوالين يقصدوا القبيلة حقاو الواد، كاينين شي مازالين مدين يديهم الحنة، بنات شي تاجر تما، عوال يزوجهم ويجمع اللمة. خرجوا مسلتين من باب الخزين، يصدموا في جلايلهم زاربين، وصلوا لجنان الورد، كانت ريحته فايحة وشوفتو زاهية، وبنسمة الريح يميل. سبحانك يا جليل، تخلق وتصور وتزين الأرض بهذا المنظر الجميل. شدوا الطريق ضاحكين لاعبين، يشوفوا في جنابهم حاضين ويوصيوا بعضياتهم كاملين. ضربوا طريق طويلة حتى وصلوا لشي مجمع بان ليهم في شي أرض بعيدة. مسعود وقف والحمل حط، قال سير تاح، ومرة يجبد سرة الدهب، يحسب فيها ويتلف الوقت. شاف خوتو ونطق كيخمم: على حد علمي هذاك هو السوق، هي رحنا غاديين في الطريق الصحيحة. غندوزو من السوق ونخرجو في الدوار، تلقوا رجليكم وحدي وصواريكم نخرجو منو سالكين. كيبان ليا جماعتو قليلة وقناتو خاويين. متعوس حاط طمونتو وجالس حاضيهم، قانتو ساكت، العالم الله فاش كيخمم ولاش كيخطط. كملوا طريقهم عازمين حتى وصلوا لباب السوق وطاحوا جالسين، وتكلم مسعود وقال: وهذا موسم ماشي سوق، خير ديال عباد الله محال واش نسلكو هاد النهار.
زيدو نسلكو من هاد الطريق، وقيلا هي اللي غتوصلنا عند الحبيبة حيت العيني. اجي لهنا داك الهبيل، واش باغي ترجعنا منين جينا؟ تبعوني الا بغيتو تسلكو. متعوس جمع راسك، كون غا خليناك جايبين معانا خطيه. لا حيك، انا خطيه حك لكم ما يسماتك بالزهر، غا هاتر ما انت شاد الطريق ما انت شاد الارض. ما كتبوش اللي قالوا كون كان الزهر عنده الزهر كاع ما يطيح من الشجره. الزهر خلاهم وكمل الطريق. واش هو هبيل يدير راسو فيه؟ عارفو غمسالي يضل يجمع في المعاني. مسعود ومتعوس تابعينه حتى شافوه وقف، شير ليهم حتى لعقوا عليه وقال ليهم: شوف معايا مسعود، بان ليا شي جماعه كاينين هنا ومنهم نسا. ايوا كيف غنديرو نسلكو منهم الزهر وهما معمرين الطريق؟ انا شد ليا غير متعوس وحطيه لا يهضر، هذاك غافمو يغرقنا في الوحل. الدار مسعود يشد متعوس، لقى غير ريح وراه، شاف يمين وشمال وما بان ليه شي، ورجع شاف في الزهر اللي حتى هو شاف فيه وقال: ها اللي قلنا. ايوا دابا شد على قلبك ولد السلطان، القرد غيغمسنا في الغيس ويضحك فينا العديان. مصيبه هادي. ايوا اش غنديرو دابا؟ إيوا يا سيادي، مازال داويين حتى سمعوا الضحك والتقشاب والغنسة كيجهد، وتكلم الزهر وقال: صافي يا مسعود، بان العربون. ايوا كي غنديرو دابا نفكوه. طلعوا عليه، لقاوه دايرين بيه البنات، اللي تشالي بيديها واللي تضحك وتدور في عينيها، وهاللي تزغرت وبالتعريجة في يديها حامية الطرح بيها. حتى نطقت وحدة فيهم وقالت لمتعوس: إيوا قول لينا انت منين؟ تبارك الله عاطي اللعيب. انا من لهيه، جينا من لهيه. يا شحال زوينه. متعوس حال فمو عجبو الحال، ضحكت البنت كتشالي بيديها، غمزات صاحبتها اللي حتى هي دارت عنده وقالت: فين غادي في هاد الشمس وشاد الطريق الطويله؟ قول لي بعدا، هز معاك شيمان ولا بان ليا ما تكسب حتى متقال؟ الزين الدب نعطيه ليك غير على جال هاد الضحيكه والعوينات وهاد التبسيمه مزوجه. في جهة أخرى الزهر شاد مسعود بالفقصة، مسعود اللي غير كيتمتم وما هنا خاطرو على خوه. اش هاد الوحله فاش طحنا؟ هي قلت لك غير خطيه وزق فينا، كون غير خليناه في القصر وتهنينا. واش انا الخاطر نسمح فيه؟ عندك غير يمشي يقول لهم اصلو منين. صافي غير ندفنو راسنا هنا، غنوليو شمتة بين العديان والقيل والقال. الزهر طل خويا طل شوف واش جاي. الزهر تقدم يشوف، ساعة في بلاصتو تسمر، ما قدر يتكلم ولا شفتو يكمل. دار شاف مسعود، لقاه في جنبو مقنت، وتكلم مسعود وقال: زيد الزهر نفكو خونا، راه غاهبي ولا خليناه غير ما يزيد يفرش فينا. الزهر عيا يخمم، ما بيدو حيلة، كيشوف متعوس وسطهم مربع رجيلاتو، طالقة وديناتو يسمع ليهم ويعاود ليهم حتى هو حجاياتو. عاجبو الحال فحال ما تبعو رحال، نسى خوتو غا شاف الزين دورهم عليه. ما جا الزهر فين يدخل المجمع النسا يفكو، حتى سمع شي صوت، توخر حاضي معاهم. كانوا 3 د العيالات في عينيه بانو كبارات، ولا غير من الحفس قم العبارات. تقدمت وحدة منهم مبين عليها الفهيمة والزعيمة فيهم، ونطقات بكلامها: سلام الله عليكم جماعة النساء، وعليكم السلام. سمعنا غناكم وجابنا لعندكم، تبارك الله شكون مولاتو؟ جاوبتها وحدة فيهم كانت معلية وعجبها راسها عليهم. تقدمت عندها الياقوت كتشوف متعوس وقالت: ايوا قولي لي، هذا معاكم شفتو غا ساكت؟
لا لا بنت الخير، حنا غانسة بيناتنا، واللي جا دخل مرحبا به. مسعود فرح فاش سمع هاد الكلام، قال صافي جا الفرج عليه ما يتلام. أما متعوس شاف فيها مصدوم وقال: يا كان حيلة، صافي سخيتي بيا، وانا اللي تلقيت عروستي الزينة. إيوا يا السامعين، الزهر ما بقالو جهد فين يزيد يصبر، دخل بين النسا مقدم، جر متعوس وغادي بيه، وهو يجر حالف ما يتحرك ليه. لقى عروستو وعاد يفكر ويخمم. الياقوت جرات متعوس وفكاتو من يديه، والعيالات وقفوا وبغواتهم حماو الطرح عليه. فين غادي بيه؟ وشكون انت اللي تقدم؟ ما عرفناك صياد ولا غريب، يلا هدر تكلم. انت يا خير تنسى، ما عرفناك شريفة ولا حكيمة، اش دخل شطاتك في الراجل؟ خليك في جماعتك اللي لايقة بيك. أعطاها الزهر جوج كلمات وتم جر وجه النحس اللي جالس يفك منه يديه. وانت اش كتجي للراجل في صوابو وبقات في اللحية يكسبها شحال اللي مقيدو حمارو؟ طلق الراجل خليه يدافع على راسو. اسكتي وعرفي راسك مع من داوية، وانت حالتك حالة العتروس، اللحم عاصية ونواح يفيق الميت المغروس. اشوف هذاك خلقة الله، طلقوا ولا ما يعجبك حال ونجمعوا عليك أمة سيدنا محمد. باغي تخطفوا قدام هاد الوليات، ما حشمتيش. ايوا هاد الشي اللي بقى، غير توريني اش خاصني ندير، ولا شفتيني في صوابي نحير. دور الزهر وجهو إلى غير مسعود يفكو من هاد الوحلة، لقى غير الريح، بقى يشوفو يتغدد، ما فك متعوس تلف ليه مسعود. أما شهدة جرات ختها الياقوت، قربت منها وفي ودنها همسات: كملات البه يا اختي، الصقعة غبرات. الله يا ربي فين غتكون مشات؟ جينا نسقيو الدالية، صدقنا ملويين فيها. الزهر بقى واقف بلاصتو، عين على شهدة اللي كتهمس لختها، وعين على النسا اللي شادين في متعوس. متعوس اللي باقي معلق في يدين الزهر، ما عرف واش يفرح ولا يخاف. عينيه كيدورو بين شهدة والنسا اللي دايرين بيه، وبين الزهر اللي مفقوس عليه، وكيقلب ليه على شي مخرج من هاد السوق. هذاك الزهر ولا سماك الله، واش باغي تديه بحال شي غنمة من السوق بلا حتى ما تسول واش باغيك، ولا غنتا من الصباح عليه تحوم؟ شكون قال لينا انت غاخاطفو بلا خاطرو، ولا باغي تبيعو عبيد في سوق المليح؟ ايوا دوية وجه البلا يا عود الند، هاد الشي اللي بغيتي لينا. ايوا بردو يا هاد الجوج، ما عرفناكم ريتو تفكوا ولا تغرقوا فيه. العزري خاسي راسو بينسى، سولوه بعدا لا يكون عاجبه شي وحده ما حدك هنا، دير اللازم وحنا راه شهود. ماشي وقت هاد الكلام، حنا دابا جينا وهزينا الرحال، طريقنا طويلة، صح بنات الفلينا داكشي لاش ما لقينا ليه حيلة، حتى جيتي انت وديك الحكيمة، ودابا خليناكم على خير، نكملوا طريقنا، راه مازال تبعنا عشية وليلة. اشنو زعما؟ شفتينا من الفهامة قليلة، ختنا تلفات والخوكم تبعات، وحنا ما غنتحركوا مننا حتى يجيبها لينا. وفين كانوا عينيكم ملي تلفات وغبرات عليكم؟ وقيلا كانوا عينيها فيا، حنات فيا وتمنات تزوج بيا. سكت وجه البلا، دابا عاد تطلق لك اللسان، ووجهك كيف القنفوت المدلول، عامر الشوك ومازال زايدها بالذنوب. سمعي يا بنت الناس، حنا قاصدين السوق نقلبوا على خونا، وإلا بغيتو تتبعونا طريق واسعة وعريضة. كملوا طريقهم بربعة، الرجال مقدمين والخواتات مؤخرين. دخلوا لسوق المليح اللي كانوا قراب ليه، في بابو يبان لك الزرابي والسلعة الزينة والتجار يتنافسوا عليها، والناس تشري وتشطر، والمخير فيهم يتخير في الالوان ويغير. البنات عينيهم هاموا بالسلعة وريقهم سالوا، يشوفوا من هنا ويدوروا من هنا. اما الزهر ومتعوس سبقوهم كيقلبوا على مسعود. بقات شهدة مدورة عينيها في الملاح في اللي جنب يديها، حرير الدودة الملفة الأصلية،
هاتو بخيط الرفيع لون أبيض فقيع، حوالو عينيها وتشهت منهم شي لبسة حرة تدور بيها في دوار الزين وتحط عليها العين. واحد شوية الياقوت وقفت مسمرة منين سمعت صوت الباتول وقالت: ما خافيش عليا هاد الصوت، زيدي تبعيني نشوفو منين جاي. شهدة ما حيلتها للتواب اللي خلات بين يديها والملفة اللي حلمت بها. جرت تبع الياقوت يقلبوا بعينيهم حتى شافوا واحد المجمع داير به العيالات والرجال يتقاتلوا بالمتقال، شكون يعطي كتر وما يسالهم عليه المكان. تقدموا يشوفوا اش طاري. الياقوت تكحز في النساء اللي وحده فيهم الدفع في الاخرى وتدعي وتترجى ما تكون الباتول غطست في شي وحله، حتى بانت ليهم الباتول شد الحفقوقي ولاوي عليها واحد خرخوخي تشالي بيه وتعلي بصوتها وتنادي: راه واللي عندها السعد راقد، هاد اللحاف يوقفوا ويبيضوا ليها، يخلي العرسان يتخاطفوا عليها. لبسي الهبيله هاد اللحاف المزهار اللي لبساتو تبان زينه واخا شينه، اما لا لبساتو العزبه يدقوا في بابها الشرفه. ايوا قربوا راه ما بقاش، زيدوا يا العيالات. الياقوت وشهدة بقاو مصدومين، الجهد اللي جروها بيه ما قادرين حتى يتكلموا بيه. الباتول الهبيله دايره هادشي، المجمع حكماتو ونسات تخاطف على التواب وتشري، وهي غير ما زايده تعلي في صوتها وتشالي بالتواب، حتى بان ليها واحد الشارف وقالت ليه: انت باين عليك مازال عزري زين وكريم، غير حلم وتمنى لا شريتي هاد الملحف تجيك لالة البنات وتولي انت تسهر الليالي وتبني لوتات في العلالي. الشارف تحلو ليه العينين، جبد كموسه ديال الذهب ومدها ليها كيبتسم، ما جات فين تعطيه اللحاف حتى تخطفوا عليه اليدين. البنات غير شافوا الطرح حما وجروا الباتول هاربين. اش كديري تما يا هاد الصقعه؟ خليتينا غنموتو بالخلعه وانتي خاشيه راسك هنا. ويلي يا اختي، بان ليا السوق حامي والدلال رامي والشارع ما، وهاد التاجر مسكين ما كيبيع ما كيشري، وقلت نعاونو ومنها نلقاو حتى حنا شي متقال نديو به شي حاجه لجده. ايوا تسناوني هنا نمشي نجيب رزقي من عنده بعدا. مشات الباتول وجابت 2 ضرات من القروش من عند التاجر ورجعت عند خواتاتها. ايوا ها انت يا اختي حق لهم قالوها، دوز على الواد الهرهوري لا دوز على السكوتي. ياك اختي شهده، ما تنسيش راه حنا دخلنا لسوق الشطاره، والهضره الخاويه ما ترجع الجبال سهول، ما ترجع الصحراء عقول، والشهر اللي ما نشد كراتو اش دخلني في حساباتو. وييه هالباتول عندك الحق اختي، الزمان صعيب وكتر فيه الهيب، والناس تقيمك واش عندك في الجيب. نسيتو نهار مرضات جده ما لقينا لا صاحب ولا حبيب. ايوا زيدو تبعوني، راه 3 من الهبال، الغادي للسوق بلا مال والغادي للبير بلا حبال، والجالس مع الناس وما رد البال. كملوا البنات طريقهم يتخيروا في المتاجر، من مول التواب لمول الحنة والسواك، شراو الخضرة والفاكهة والمسك العاطر وكل ما يتشهاه الخاطر، ورجعوا محملين بالخير والخمير على ظهر الحمير ديال الحمالة اللي كيهزو تقل الناس من السوق للدوار. اما الزهر ومتعوس مازالين في مجمع السوق كيدوروا بين العيالات والرجال ويقلبوا على مسعود يلقاوه ويكملوا طريقهم. اللي من زهرهم مسدود السوق عامر وعينيهم تقلب هنا ولهيه، والزهر شاد في متعوس لا يعاود يتلف ليه ويضيع الجهد عليه. حتى تلاقاو القراب وتكلم الزهر وقال: أعطينا نشربو الله يعطيك الخير. مرحبا ولد الخير، غير هو الماء في السوق ماشي هو في الدوار، الغدار بجوج متقال. ودي غير عطينا نحيدو هاد الشحفة،
اللي جاب معاه وجوه البلا يستاهل يشري حتى بقنطار. أروى وعطشهم وجبت الزهر سرت القروش والمح القراب الذهب المنقوش وتكلم وقال: اسمح لي نقول لك ويت الخير، ديك السرة اللي هز معاك ماشي هادي بلاصتها، هذا سوق الشطارة، يوريوك من الربح قنطار ويديو لك راس المال، واليوم شلابية كتاب. حنا غير مدوزانا الطريق ومعولين حنا الدوار، والله يكثر خيرك. المهم انا غير قلت لك الا كنتي محضل راه كاينين في جنب السوق تجار الامانه وراس المال، تخلي امانتك عندهم من تقال حتى تقضي غرضك على خاطرك وترجع عندهم تاخد حاجتك. خير لك ما تبقى تدور بهم هنا حتى يدوروك المخاره، ما انت بالفضل ما انت براس المال. كمل القراب طريقه وبقى الزهر يخمم في كلامه. الحال مشى ومسعود مازال ما بان. دار عند متعوس وقال: فين سرات الذهب اللي هز معاك متعوس؟ ها هما في شكرت يا خويا، اش بغيتيهم؟ اراهم ليا نجمعهم عندي، كيشتي الزحام كتير، اللهم نجمعهم في شكاره وحده. بدا متعوس يقلب في شكرته ويعاود، ما لقى اثر للسرات ودار عند الزهر وقال: ايوا ها الغدر بدا خويا، دارتها بيا الهبيله وقيلا تسرقت. انا هو الهبيل، انا ري على غدايدي. القرعه تحزمت بالسلاوي وبقاو يقطعوا الواد. الناس محزمه بالرجال وانا محزم بالرعاوي، واحد تابع النساء وواحد ما عرف سوء شي قاصد. غيكونوا غير دوك الزرموميات اللي جاو من التمات، هادوك اللي غيكونوا سرقوني. اللي شافهم من بعيد يقول الناس الزينه ساعة ندمونا على النهار اللي عندهم جينا. انا اللي بل جاي معاكم، سديتكم ما قلتو فيا العجايب، دافعت عليكم رديتوني خايب. الله يتبعكم البلا، طريقكم كلها مصايب. زيد قدامي لهاد التجار، نحطو هاد جوج سرات قبل ما نترزى فيهم حتى هما، ونرجعو نقلبو على خوكا مجبد البلا. اش داك لسوق العيالات، ولا عجبك الشطيح والغنى؟ وداك الشي اللي كان قصدو واحد من التجار حطو عنده الامانه ورجعوا يكملوا التقلاب. راسهم زند بالشمس وقدمهم طاب، وواحد شويه كيبان ليهم مسعود مع جوج مخزنيه صحاح يديروا منه 4، وموراهم مرا وجوج ولاد. المرا شاده فيه والمخزنيه يجروا فيه، والولاد يقولوا: بانا يا بانا فين كنتي غابر علينا، شحال ما طليتي علينا، من نهار غبتي ما نشفات غير الحنينه. ايوا يا سيادي، ما وقفوا حتى كانوا قدام دار القاضي واقفين يتسناو نوبتهم يدخلوا كاملين. الزهر ومتعوس كيشوفوا مصدومين حيرين، خوهم مزوج وداك الوتاد وهرب على المرا بجوج ولاد. وتكلم متعوس وقال: ايوا شوف لك الوجه الدحش، مزوج ووالد جوج ومزاحم معانا حنا. انا بغيت نعرف غير كيفاش دار ليها، غيكون غير في موسم الصياده. سكتنا الله يتبعك البلا. دابا عاد كملات دار القاضي اللي بقات، ما قدوه فيه زادوه فيه لا. الا مشاو حتى عرفوا سهمنا الليله تعود لينا الفضيحه. نطلبوا غير خوك يربط لسانه ويعقد عقده صحيحه. ايوا يا الحباب، دخلوا عند القاضي. المرا تبكي ومن راجلها مسعود تشكي، وتطيح 10 من العين. مسعود كيحلف ويعطي لقلبه باللي ما يعرفها ما يدريها، وما عرف منين تسلطات عليه. القاضي شاف المرا وقال: تكلمي على الله، اش عندك؟ هذا راجل يا سيد القاضي، سمح فيا وخلى ليا ولادو صغار. من نهار دارو عامين ما شفتو مريتو، حتى لهاد النهار جا للدار هز ليا سرة الدهب اللي خدمت ودمرت وجمعتها بعرق كتافي. غير شفتو وجات العين في العين. هرب سيدي، شديت فيه تبعه حتى وصلنا للسوق. بديت نغوت حتى جاو المخزنية ديالكم نعم سيدي وجابونا لهنا.
اش كتقول انت في هاد الشيء؟ انا سيدي ما عمري شفتها، ما كنعرفهاش سيدي، لا هي لا ولادها. كنت واقف ما بيا ما عليا حتى تسلطات عليا، تغوت وتقول فين نفقتك عليا. داروا بينا المخزنيه حتى ما بقيت عارف راسي من رجليا، وجابونا لهنا سيدي. ايه، قول لي، خديتي ليها سرة الداب؟ لا سيدي، هي فعلا عندي سرة الذهب، ولكن راها ديالي يا سيدي، هي ماشي فيها حتى كي دايره. قولي لينا على لا، كي دايره السرة ديال الذهب ديالك؟ أسيدي كحلة في أخته الذهبية، وبلي مرة فيها 50 فكة ذهبية. قول لينا، السرة كحلة وفيها خطوط ذهبية ايه سيدي. وفيها 50 فكة ذهبية؟ ايه سيدي. ايوا دابا البرهان بان، انت هارب من النفقة وزايدها بالكذوب علينا. عطيها سرتها ونفقتها من نهار مشيتي عليها. ولكن سيدي راه عندي غير هاد السره، وراها ديالي نعم سيدي. مازال زايد في كذوبك علينا، اديوه عطيوه 20 جلدة، غير ولد وهرب. من اليوم تقود مراتك وولادك ولا ما يعجبك حال. شبع مسعود المشحط في عظيماته وزاد عطاها تذهيباته. اللهم في الذهب والمشحط، ولا توصل الخبار لبلاد الشرفة والسلطان اللي شرط عليهم حتى حد ما يعرف أصلهم ولا فصلهم، يقضيو غرضهم بالكتمان ويرجعوا في الحال. خرجوا من عند القاضي، المرأة فرحانة بالغنيمة، ومسعود خارج معقور، ما عرف يضحك ولا يبكي. دارتها به زغودة المنتوفة، غادي ويتحلف عليها ويقول: اش هاد الشي يا مول العقل؟ انت زعما علاش عولنا؟ والله ما تبقى فيها يا الزهر، انا نخلص النفقه على ولاد ما ولدتهمش ونزيد نكملها بالعصا. بغيت غير نعرف كي دارت حتى عرفت شنو في السره. ايوا حتى انت غير ما تلقى ما دير وتجبدهم تبقى تحسب فيهم، غتكون شفتك وحداتك. ولكن غير خليها، راه مول المكر يموت بالفقر، ومول النية نجاه الله من كل بلية. متعوس كان غير ساكت وكيدور في عينيه، شافو الزهر وجاه العجب وتكلم وقال: ياك ما كتقلب عليها؟ كنخمم فين غنباتو الليلة. النهار فات وحنا مازال ماكلينا حتى الخبز هي القليلة. تهديت يا داك المنحوس، صافي طاحو كتافك وكتفكر في الطعام. انت دواك نربطوك مع شي شجرة اللي داز يصوت فيك. الله دير العقل وتولي فيك شوية د الرجلة. مالي اش درت كاع، الزين اللي دارها ليا، غير شفتو والعقل طار ليا. وزيدون المكتب ما عرفتو واش بين دوك النساء ولا مازال ما جا. الزهر قبل ما يجاوبو طاحت عينيه على مسعود وتفكر وقال: فين غيكونوا مشاو دوك الدفلات؟ حسهم مقطوع. العلم الله إن طريق سلكو. حتى حنا ما نبقاوش هنا، نكملوا طريقنا على الله نلقاو فين نأشيو الليله، شي جامع ولا شي خيمه. ايوا يلا نمشي نهز امانتي من عند التاجر بعدا، ومن بعد نكملوا طريقنا ونتوكلوا على الله ونقصدوا الدوار. اش من امانه؟ يلا نمشيو نتحركوا من هنا بعدا ومن بعد تعرف. وصلوا لخوت الحانوت التاجر اللي حطوا عنده الأمانة. كان راجل كبير في السن، لحيته بيضة وعينيه يدوروا يمين وشمال، ووجهه يقطع الخميرة من الدار. الزهر تقدم بالصواب وقال: السلام عليكم سيدي، جينا ناخدو امانتنا اللي خلينا عندك قبيله. التاجر كيحك في راسو ويدور عينيه في السما، بحال الا كيتفكر في شي دين كان عليه من عهد سيدنا نوح. امانه؟ اش من امانه ولدي؟ كي كتشوفوا راسي عامر بالمشاغل والبيع والشراء، بان ليا بحال الا تخالفت لكم مع شي تاجر اخر. كي كتشوفوا الحوانت متصافه والرزق مختلفه والتجار كتار. نعل الشيطان وحضر لي مانا الشريف، كيفاش ما عقلتيش؟ يلا حطيناها عندك هذه ساحات المكانه،
جوج سرات ديال الذهب عامرين. واش باغي تدي لينا رزقنا؟ الله يهديك ولدي، انا راجل كبير واللي فاتك بليله فاتك بحيله. السوق عامر باش نلقاو الشلهبيه، يمكن شي حد تبعكم وسرقها ليكم. انا دكاني بابو محلول لولاد الناس، ما عندي علاش نكذب عليكم. بان ليا طحنا في واحد ما يخاف ما يحشم، ووجهه قصح من الحجر. بقاو يتجابدوا معاه، تجمعوا الناس والغوات كتاب، وهو حالف لا عطاهم شي متقال، ما عندهم شهود عليه وما بقى ما يتقال. ايوا يا الحباب، خرجوا الخوت بيديهم خاويين وخلوها ناس زمان. قال لك الناس من الناس والناس جناس، سي تحطوا فوق الراس وشي تحت رجلين ينداس. الناس كيف الملائكة تباس، وناس كيف الوسواس الخناس يستاهلوا الضرب بالمهراس. زيد اخويا زيد، القروش تجي وتغيب، والشبعة في القلب ماشي في الجيب. الحيط الطماع طويلة وحبال الكذوب قصيرة، وعمرو لا يربح مول الحيلة. قال لك دوار الزين، قول دوار لنصايب والبلا. النهار الاول خسرنا كل ما نكسبو. شدوا الخوت طريق القبيلة، وحتى الخواتات كانوا شادين الطريق قراب يوصلوا لدويرتهم. غاديين يصدموا في جلايلهم سخفانين، وخا ما جابوا زربية داروا المزية، وجابوا سبنية مخبيين فيها جوج سرات، الأولى فلوس والثانية ذهب، وشواري عامر فوق ظهر الحمار اللي كان ديال الحمال، اللي حتى هو واحد من سكان الدوار سبقهم حيت كان عارف الدار. وقفات الياقوت ترد النفس وسولات الباتول. قولي لي يا الباتول، رزمة الفلوس عرفناها منين؟ ورزمة الذهب منين جاتك؟ خونتهم المتعوس اختي. ها ويلي على الزغبية، حنا قلنا سلكنا منهم وانتي دابا شركتي طريقنا بطريقهم. ما جات الياقوت تهز الحجرة حتى الباتول شدتها بجرية، خلاتها تجري موراها وتولول. وقفي هذيك مسلوت العنق، والله لا بقات فيك، حيدي يديك شهدة دارتها بينا. حنا قلنا بالكشيف باش هربنا منهم، وهي غير مازالت توحلتنا فيهم. اجي لهنا فين تابعاها؟ واش ما كترضيش يجي الخير حتى لعندك وتقولي ما خاصني شي؟ وليني راك هبيله وقالوا ليها صغرتي. وهي الحق يتقال، بجوجكم خاصكم شي سلخة يسمعوا غواتكم هاد الليلة ناس الدوار. على زين لحافك تلقاي غا باش تبدليه. وسمعيني اختي، راه الفلوس تحيد الهموم، ما تضربيش اختي في الفخاط، راه ما مزيانش، غنبقى لكم بلا زواج. وسيري اش بغيت لك عريس هبيل يهز القنديل ويقلب عليك، وملي تجي عنده بالحجر يجري عليك. وبعد انا جايبه لجده جوج كمسات، وحده ذهب والثانيه فلوس. وانتم يا هاد الفهيمات اجبتو من سوق المليح جايبين الريح. انا بعدا وخا هبيله نسلك راسي. ياك السراقة يا العزبة العاصية، وزيدها بتخرج العينين. ما انتي من المزوجين ما انتي من الوالدين، غافيك غالطين. واش نتوما خواتات ولا عدوات؟ سكتوا لا يسمعونا ناس الدوار. اعلم الله فين شدوا هادوك الثلاثه، واش من طريق سلكوا ليها. ياك ما جاك الحانينة بنت بويا. لا لا يحييك، انا غير خفت لا يتبعونا، وناس الدوار خصهم غير كيفاش يدورونا. وصلوا الخواتات لدارهم، شعلوا الفتيلة والقنديل والشمع به دايرين. الخضرة من قبيلة وهي في الفلوس تحسب وتخمم اش غدير بيهم. اما الذهب الباتو لخزناتو، وخلاتو لما جاوش يسولو فيه عاد لجدتها تعطيه التوالى به. نزلت شهدة زلاي في الحسوة بالحليب، بداو ياكلو ودخلو في الحديث، وخضرة ما قدها فرحة. سعدي وفرحي ببنياتي، تعلموا يجيبوا عشاهم ويتقارنوا ليا مع التجار. ايوا ما قلتوش ليا اش من بيعه وشريه اللي جابت لكم هاد الخير. البنات كيدوروا عينيهم، وحتى وحدة ما زعما تتكلم فيهم، وخضرة بقات مركزة الشوفة فيهم وتدور عينيها من هادي لهادي.
دويوا السايبات ياك ما سرقتوه. ما سرقنا والو أجدة. ها انتي أجدة، أن نعاودوها لك بحال الخرافة ياك البنات. أي يا جدة، بحال الخرافة. كنا جالسين حتى سمعنا غوات الغاشي. كانت جماعة النسا به دايرين مفتول العينين زي الوقفة يسر الناظرين، وواحد الضحكة يا جدة تفيق الراكدين، وكلامو كضحكوا عليا ولا شفتوني مازال ساكته بغيتو تدوروها عليا؟ ما بغيتوش تقولوا منين جاكم هاد الخير؟ عندك يا بنات الحرام تكونوا سرقتوه لشي خادم السلطان. داك الذهب يا جدة خونا توهم المتعوس. الذهب؟ اين ذهب؟ مخبيونه عليا. لا ماشي هكاك جدة، راه غير خفناك تصدمي، قلنا حتى تشوفي الفلوس والكفاف وعاد نوريوك الذهب. ايوا شكون هاد متعوس؟ متعوس زباني. زمانك يا قليلة الحياة كتقوليها في وجهي وتفرنسي كالراس المشوط. انا بغيت نعرف غير شكون هاد صقاليان اللي لقاتو رجليه معاكم. ما تقوليش هكاك جدة، كون شفتي خوتو مزيناتهم نقيلات يضويو الليل في ظلامو. ناض خضرة جمعت معاها بشحطة والبنات يفكوها وهي تزاوق في جدتها وتطلب فيها عمرها تعاود. هاد الديب ندوزو وداك متعوس اللي ما عرفنا خلقته حتى هو ندوزو. ايوا والفلوس الكفاف منين جاوكم؟ ولا ياك ماشي كنز هذا جنونو متفقين معاكم؟ انتي اللي قلتي لينا خدموا فهمتكم وشطارتكم، وداك الشيء اللي درنا، بعنا وشرينا والتجار غنينا، وزيدون هاد الفلوس زايدة فينا ودايزة صدقة علينا. دوزو ترقدو. وراه يلاه تعاشت العشية جدة وباقي ما طاح الظلام. خلينا نتوانسو بكلامك وعاودي لينا على خيمة الراجل اللي مزوج 3 د العيالات. ما غاترقدوش، يصبح ويفتح ونشوفوا واش غنديروا بهاد الفلوس والذهب. اما حتى داك متعوس ولا سماه الله الا ما جات منه خبر الناس القبيله عاد نفرقوا هاد الهدمونات في الخزينه. في واحد الجهة أخرى من القبيلة الخوت موصدين حجيرات وكيخمموا كيف غيدوزوا هاد الليلة. طريقهم تلفات والظلمة طاحت وهما حتى من المنى ما كافياهم، حتى نتقصدهم متعوس ميت من البرد والجوع. كون غير تزوجنا من بنات الدوار اش دانا لشي دوار زين. احنا ما لقينا حتى فين نباتو الليله، الناس ناعسين وحنا مازال نفكروا في الهموم فايقين. من حتى المنى ما قدانا، داك التمر كامل كلاه متعوس يدورو ينقب فيه كيف الحمامه العاقره. اراش ليا الزهر حداك شي جغمه ديال الماء. خشى يدو في شكرتو يجبد الماء يعطيه ليه، وجاه بحال الا سمع شي صوت جاي وكيقرب ليهم. مسعود سمعتي الغاشي؟ مسعود يلاه شرب الجغمة الأولى ووقف حدا خوه كيتصنت. اش غيكون الكلاد؟ لا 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 واقيلا ديال. أما متعوس كحز عند الزهر مخبي حداه، واخا تشوفوه الطولة والجريدة راه غير خبز ربي في طبقو، كيخاف من خيالو لا تحرك بلا خبارو. والزهر حرك يديه كيقول لهم يسكتوا ويتكلموا بصوت خافض. جبد الخنجر وقف كيقلب منين جاي الصوت، يتصنت حتى بانت ليه كسيبة خروفة باينة تلف المولها. شدها الزهر وجايبها، غير شافها متعوس جمع الوقفة، ومسعود شد من عنده النعجة كيقلب فيها. جاب لينا الله باش نتعشاو هاد الليله. طلق لهنا النعجه كتفكر غير في كرشك. ما شتيش هاد الوحله اللي وصلنا ليها بسببكم؟ النعجه ديك الزابها غنربطوها معانا حتى يبان مولاها. مسعود دار عند متعوس وقال كون غير سمعتو الزهر وخليناك في القصر، جايب همك حليتي باب الشفاء وخليتي العديان فينك تشفى. هاد نسا اش طلع لك منهم
وانت غير تشوفهم يتحلوا لك العينين وتنسى منين جيتي. انا بعدا مشيت برجليا ونعترف بها، حتى كون كانوا بنات الحرام ما تلقاو ما تجمعوا فيا. كيتك انت اللي شطحاتك مرا بين العادي والبعدي، خلاتك وقفتي قدام القاضي وتخلص النفقه على ولاد ماشي حتى ولادك. مسعود ما عجبو حال، طار عليه بقجة. اسكت هذاك الفلان المثقوبه، عاصيه ما طيب وجلوفها حارين. دابا جبدتيني وجبدتي بلايا يا وجه السطل المثقوب، ما يتلاوح ما يتبع ما يتشرى، اخرته يبقى في الزريبه يرشا. سكتونا، حقوا لي انا حساب لي جايب معايا الرجال عكايز يوريوني الطريق، ساعه جايب معايا خطيات فهمهم فهم الوليات. ايوا حاشاك، انت بعدا غاهبيل ما نلومكش حتى لا داروها بيك، غا مقراش مصدي، لا جهدي تقال غا الدرع مفضي، نخافو على مول العقل لا مشى تطار ليه، نوليو فجري عليا نقطع لك في هاد الخلا، لا تالي لا وليت ولا بيك، المنى كملات وحتى الذهب والفلوس مشاو. كتهضر بحال انت ما دارها بيك حد، وانت التاجر ساسك من راسك لرجليك، جمع لك حب وتبان. إيوا يا سيادي، نط المطيفة بين الخوت، الزهر شد مسعود ما خلى فيه غير اللي نسى واللي قراوه الجدود، ومتعوس بيناتهم ما عرف يفرقهم ولا يخليهم، شد عنده النعجة يشوف فيها ويقول: انتي باش نفعتينا غا جايه تصدعينا، فالك كي وجهك جايه بعجاجتك، غا قولي لي انتي انس ولا جن؟ شفتك غا ساكته وتدور عينيك فيا، بلاتي انتوا ولا ذكر؟ واقيلا انتوا هازه الخير ومخبيه علينا، غا من داك الحليب بعدا دوقينا، كون غا جبتي معاك خوتك، انتي نشويوك هاد الليله وهما نربيوهم في الزريبه. ما جا فين يكمل كلامه حتى سمعوا اش يتخرشيش، داروا بثلاثة خايفين، بان ليهم راجل كبير شيباتو باينين وعينيه نايمين، قصدهم وتكلم: اش كديروا في هاد الخلا والقيفار؟ وديك النعجه راها ملكي. جمع الزهر الوقفة، انفض حوايجو وتكلم وقال: ما عرفنا شكون مولاها، واش تلفى على القطيع ولا غتجيبها الطريق. ايوا من كلامك باين حكيم وفهيم، بان ليا بحال سالفين، اين قبيله جيتو قاصدين؟ جينا من عتيل لعند شي ناس لدوار الزين، وفي الطريق تلقاو لينا قطاع الطريق، سرقوا لنا المنى والمال اللي كنا عليه عوالين. انا هو الفقي ديال الدوار، وحرام نشوفكم مقطوعين ونخليكم في هاد الخلا تهلفين. جمعوا الوقفه وتبعوني، الليله تباتوا عندي والصباح يصبح ويفتح، وكملوا اللي كنتوا عليه ناويين. الزهر فرح بالعراضة، عاون مسعود ناض وجر متعوس وتبعوا الراجل، وحتى من نعجة تابعة مولاها بلا ما يقيدها، عارفة طريقها، ومتعوس من وراها غادي ويقول ليها: من الصباح وانا نأسل ليها الكلام، وهي خلاتني وتبعات الكساب، كلهم بحال ما فيهم ثقة. ما بقيتيش تحشم، هز راسك وتوكد معانا، ربي يرسل لينا الراجل يخرجنا من هاد الوحلة، نلقاو فين نباتو الليلة، ولكن نيت سرك النيت كون غابتي موس ديك الحجيرة، ناس دايرين بك الفاء والدياء. الفاعي هما دوك النقرات المصديات، الحمقات الهبيلات اللي داروها بينا وخلونا ملوحين في جناب القبيله. صافي دابا ما عندنا ما نديرو، العلم الله اش من طريق مشاو سالكين ولا اش من دور ساكنين. شافوا في الطريق لقاو راسهم واقفين في جبل صغير كيطلع على دوار مزيان بالنوار، داير به شجر الزيتون وبحيرة الليمون. الدوار زاهي واخا صغير كان منور وعاطي العين. الراجل كمل الطريق سبقهم والخطاوي يتبعوه، غاديين ويشوفوا هاد الدوار اللي ما كانش يخطر على البال، وبينا من سميتو غايبة البرهان. وقف بيهم حدا خيمة صغيرة الغرس داير بيها، حل بابو وشاف فيهم وكلامو وجه ليهم:
مرحبا بعابر السبيل، قولوا بسم الله ودخلوا، دابا راكم وليتو ضيافي ماشي من الغراب. دخلوا برجليهم اليمنية وطبقوا أصولهم المعنية، راهم ولاد القصر عارفين الصواب ويتضرب بيهم المثال. الفقيه كان راجل كبير عايش غير هو ومراته في الدار. دخلوا ارتاحوا وتحط اللي قسم الله، ومن بعد ما كلاو جبدوا الحديث على السراقة والقطاطعية وحتى على التجار الكبار اللي ياخدوا أمانة الناس وينكروهم. كلمة تجبد كلمة، وتكلم الفقيه وقال: ايه وليدي، الوقت تبدلات والناس تغيرات، وكل ولا يقول راسي يا راسي. هذا شحال كانوا الناس بكثرة النية والإيمان والصدق اللي فيهم، كانوا يسميوهم غير المعتصم بالله، الواثق بالله، المتوكل على الله. كانت الناس فيها الإيمان وليدي، ياك تايكا. ايه هادوك ناس زمان. ايوا دابا تخيلي معايا كنت انا مع هادوك الناس، اش كانوا زعما غيسميوني؟ قولي التايكا. ايوا انت راجلي فقي وديما هز التسابيح، ولكن فعيلك منك مبريين، والحق يتقال انت غتكون يا اما الشكوى لله يا اما العياذ بالله. الفقيه تعصب على مراته وقلب الطبلة وطار عليها بقجة: أنا الشكوى لله. نوضوها صباط. متعوس هرب وبقى يطلع عليهم حدا الباب. أما الزهر ومسعود بقاو يفكوا المرا من يد راجلها لا يطيح الفقير الروح ويمشيو فيها كاملين. ما فكوها من يدو غير بالكشايف، بغاو يمشيو بحالهم، وحلف الفقيه لا خلاهم حتى يباتوا عنده الليلة. صباح الصباح ناض تايكا وجدات الفطور على حقه وطريقه. المطلوع سخون والبطبوط بالعسل والسمن مدهون. فطروا وجبدوا حديث الزواج، وتكلم الفقيه وقال: مادام قصدكم شريف، كاينين بنات الناس، وانا كنعرف بنات لاله خضراء، بنات الله يعمرها دار، الحشمه والحياه وديما حاجبات، ياك التايكا. وإلا بغيتو نمشيو معاكم انا والتايكا عندها، مرحبا بالحق، حتى نمر العصر. ايوا حتى هذاك لا مس الفقيه، والمعروضه من الخير، يدوز العصر ونتوكلوا على الله. ودابا نخليوكم نمشيو نسرحوا رجلينا شويه في الدوار. ايوا صافي، العصر ميعادنا هنا. ايوا يا سيادي. الفقيه مشى يسرح غنيماته، والخوت خرجوا يدوروا في الدوار يشوفوا حوال البلاد والعباد غاديين ومن حالتهم باينين غراب، اللي راها مشق الباب عليهم الطل، واللي تنقي الزرع وتغربل، واللي صايق حمارو بالقرط محمل. حتى وصلوا لجنب الواد يشوفوا في الماء ويحسبوا في الجراد، حاسين بالوقت غادي ويطول عليهم. رميو عينيهم بين السبول اللي معمرة الحقول والفلاحة اللي غرقين في الحصاد، وكل باش مشغول. حتى عين متعوس رمقات تنسجن بالواد، قرب منهم وتخبى بين العواد، يطلع عليهم هايم فيهم وعويناتو يدبل فيهم. حتى وساعو عينيه ملي شاف الخواتات مالين الحافات، الخواتات اللي سرقوه في السوق. ايوا يا سيادي، الصقع المصنقع نقز العواد بلا ما يخمم ولا يعقل، كيجري جيتهم باش عندهم يوصل. النسا غير شافوه جاي بعجاجتو حاميها الغوات، كل وحده رمات ما في يديها وهربات. خوتو اللي كانوا مرتاحين تحت الشجر وضلالو ناضوا تالعين تابعين الهبيل اللي معرفوه مالو، عيطولو يرجع في حالو. اما الخواتات جريا وحده حتى لخيمتهم، ما وقفوا حتى دخلوا عند خضرة جدتهم وسدوا الباب عليهم. مالكم جايين بإجاجتكم؟ اش واقع؟ متعوسة جدة، اللي سرقنا ليه الداق راه تابعنا. مازال يلاه كيتمتموا بالكلام، حتى وصل المتعوس كيعيط بالجهد ويهرس الباب بالدقان. اخرجي يا السراقه، هذا جهدك
اليوم نحدو لك غير بيا ولا بيك، عطيني ذهبي ولا اليوم هنا نبات لك. خضرة عنده خرجات، هز المنجل وجوج حجرات وعينيها في خرجات. ياك لاباس، مالك جاي هاجم علينا؟ اشوف هداك راه الهاجم يموت شرع. متعوس صغير شاف المنجل توخر ورا خوتو اللي وصلوا عليه، ومعاهم شي ناس اللي غير شافوا الخصام وجاو يعاونوا في الزحام. الا عندك شي حق راه غتديه بالتمام والكمال، وبلا تخسر الهضره وزياده في الكلام. وزيدون، الذهب اللي اتهمتي بنياتي باللي سرقوه ليك راه لقاوه في مجمع السوق، وجمعناه وخبعناه حتى يبان مولاه. ايوا هكا يرجع لنا الخير. سمحي لينا لالا وما تديش على خونا، راه الذهب ضاع لينا وشكينا باللي في داك الزحام تسرق لينا، وخونا اتهم بناتك حيت كانوا هما اللي قراب لينا. اشوف هداك وزن كلامك وعرف مقامك. حنا راه ما نعيشو غير من الحلال، وذهبكم كي لقاوه بناتي مازال. الفلوس ما تغرينا، ما تشري راحة البال، ما تخلي العمر يطوال. دخلت خضرة وخرجت ليهم سرة الذهب وليهم عطاتها، ودخلت تحمد الله اللي تفكات، ومن الفضيحة والسرقة قدام ناس الدوار نجات. ايوا يا سيادي، رجعوا الخوت الذهب ومشاو لخيمة الفقي اللي كان حتى هو رجع من السرحة. كلاو اللي قسم الله وصلاو العصر، وتموا خارجين قاصدين دار البنات فيهم خاطبين. غير وقفوا قدام الدار بقاو يشوفوا في بعضياتهم حيرين. هادي هي دار السراقة اللي كانوا غير قبيلة تابعين، وليها دابا راجعين. ما جاو فين ينطقوا حتى كانت التايكة سبقاتهم للباب دقات، وخضرة قدامها وقفات. هادو نتوما مالكم راجعين؟ ياك ما لقيتو امانتكم ناقصه؟ حاشا لالا، راه غير ما تفاهمناش وقلت الصواب منا ما ديريهاش. كتعرفوا بعضياتكم. ايوا خضرة، غنكملوا كلامنا برا. ما ديريهاش مني قلت الصوابه التايكه. دخلي مرحبا بك ومرحبا باللي جاو جاب. وجدوا البنات الضيافة ورحبوا بهم، وجلسوا يديو ويجيبوا في الكلام. وتكلم الفقي وقال: ايوا لالا خضرا، هاد الخوت ولاد الناس، واخا ما عرفتهم ولكن فعلهم تشات لهم. قصدوا قبيلتنا يقلبوا على فين يقبل نحاسهم، وانا قلت لهم ما تلقاوش خير من بنات لالا خضرا، التربيه والخلاق. ايوا السي الفقي، انت راك عارف بنياتي وانا ما نحتاج نشكرهم ليكم. حادقات زينات وحجبات، وزين المراه في الستره، والراجل ما يتقص بالهضره، وما تحكم على بنادم من نظره. واخا اتهمونا بالسرقه الله يسامح، واللي غلب يعرف. ايوا هذا هو المضمون في بنت الدار الكبيره، وحنا لالا خضرا ملي عرفنا قصدهم شريف ما جا في بالنا غير نتوما. مرحبا السي الفقي، ما قلتو عيب، ولكن عندي واحد الشرط. ضيافة النبي 3 ايام، وحنا غنضيفوكم 7 ايام و7 ليالي تباتوا في دار الفقي. كيشتو حنا راه ما عندنا رجال، وبالنهار تجيو تعاونوني في الكسيبه والبلاد. وإلا كانت منكم الكاينه وكتاب اللي كتاب توليو من نصيب البنات. ما قلتي عيب ما خطيتي صوابه لالا خضرا، الله يسخر. وكان اللي كان صفاو الخواطر بالليل يباتوا في دار الفقي، وبالنهار يرجعوا عند خضرة يصرحوا الكسيبة، يحرثوا البلاد ويحطبوا العواد، يهزوا العتلة والفاس، يقلبوا الأرض ويشموا ريحة التراب. الزهر ومسعود اللي كانوا فرحانين حيت في قصر السلطان كل شي كان كيجي حتى لعندهم، وحسوا بحلاوتهم اللي خدموه بيديهم. أما متعوس النهار وما طال يشكي ويبكي، ما يهز فاس، ما يسد فمه ويسكت كي الناس. اللسان ماضي والدراع قاضي. دازوا ليام وخضرة بيهم هازة راسها وفرحات، وعلى بناتها تهنات. وفي النهار السابع جا الفقي والشهود وتكتب الكتاب.
تجمعوا بالليل على ضوء الشمعة والقنديل، يقشبوا ويتفكروا السوق ومجرى معاهم، ويضحكوا حتى تفكروا المرأة اللي دات مسعود للقاضي والتاجر اللي دا رزق مسعود. بقات خضرا تسمع الضحك وفي خاطرها العالم كيدا تدمر، وقالت: ولا عليكم، غدا السوق غتمشيو معايا رجلي برجلكم، ما ترجعوا لقبيلتكم نتوما وعيالاتكم حتى ترجعوا كاع اللي مشى ليكم. انا ما نخليش اللي يقول دارها بنسابي، غير تبعوني يا وليداتي، واللي قلتها ليكم ديروها. مشاو الخوت وعيالاتهم وخضرا معاهم حتى وصلوا للسوق، ودار مسعود ما وصاتو بيه خضرا قصد مجلس القاضي، وتكلم وقال: انا اسيدي شاد طريق القبيله بعيده، ومراتي اللي خلصت نفقتها داك السوق ما بغات تخلي ولادي ولا غير واحد منهم يمشي معايا يتعلم ما ينفع من التجاره ويعمر راسو به، وقصدكم اسيدي تعيطوا ليها وديروا حل بيني وبينها. وداك الشي اللي كان. مشاو للمخازنية حتى حضروها هي وولادها، وقدام القاضي وقفات. أمل كان لحار من راجل من ولادو، كيما عندك الحق فيهم حتى هو عنده الحق فيهم، ومن حقه يدي ولادو يعلمهم التجارة وما ينفعهم، ودابا غتخلي الراجل يدي ولادو معاه يتعلموا ما ينفعهم. المرا ما لقات ما دير غير انها تسلم ليه واحد من ولادها. الا رفضات خاصها تبرر علاش، وإلا قبلات كبتها ما تهناش. اما الا سخن عليها راسها واعترفات بكذوبها غدوز الحبس وتزيدها بالمشحاط. خرجوا من عند القاضي، ومسعود جر واحد من الولاد اللي يبكي ويحط 10 من العين. غير بعدوا من دار القاضي وتبعاتو المرا في الحين، تطلب فيه وتزاوق يرد ليها ولدها وترد ليه كل ما خدت منه. رجع مسعود السرة ديالو ومشاو لدكان التاجر. دخلوا البنات من التمات هازين ذهيبة متعوس وفلوس مسعود، وتقدمات وحدة منهم وقالت: السلام عليكم اسيدي. مرحبا مرحبا، اش حب خاطر لالا؟ جينا قاصدين نكون مقصود الله اسيدي، نعتو لينا محلك شي ناس وشكروك لينا بالصدق والاخلاص. ايوا كي شتي حنا 3 ديال الخواتات جانا شي صفر على غفله، وبغينا نخليو عندك رزقنا حتى نرجعو، وانت عارف الطريق ما خطاها لا قطعي ولا شلعبي. ايه مرحبا بنات سيدي، جيتو للدكان الصحيح. التاجر غير شاف الذهب والفلوس الكثيرة طمع، والطمع يفسد الطبع، والمتربي في الخير يشم يدو يشبع. اما المربي في الجوع بمال الدنيا ما يقنع. مازال التاجر يدور في عينيه وشاد الفلوس والذهب بين يديه حتى دخلوا الخوت. ايوا التاجر، عقلتي علينا ولا مازال؟ حنا بالاماره اللي السوق الفايت خلينا عندك دوك الصفات ديال الذهب. ايه عقلت عليكم وليدي، كاينه امانتكم كاينه، انا غنجبدها. هاي امانتكم وليدي كيف ما عطيتوها ليا في الحفظ والصون. خداو الخوت ذهبهم وخرجوا، ودخلات خضرة عند البنات تجري وتقول: للياتي بنات سيدي، قال لكم سيدي السفر تأجل وما غيكون من هنا شهر، وما كاين ليش تخليو رزقكم دابا هنا. ايوا هذا خبر مزيان، وملي ما بقى صفر سمح لينا سيدي وخلينا لك راحة البال. خرجوا الخواتات مع جداهم، خلاو التاجر غيحماق. ومنين غتجي راحة البال وهو اللي ما شد اللي شافت عينيه، ما بقى ليه اللي كان بين يديه. رجعوا للقبيلة ووصت خضرة جيرانها على أرضها وبهيمتها، ومع الفجر ركبوا على الخيل اللي شراوهم من السوق وشدوا الطريق لقبيلة الشرفة. الطريق كاملة والبنات يخمموا فين غيعيشوا واش من دار غيسكنوا، غاديين بالنية ناويين يصبروا ويبنيو عشهم ويديروا حتى هما دويرتهم فين ما كان،
وما عارفين باللي رجالهم هما ولاد السلطان. دخلوا للقبيلة وبقاو غاديين حتى وصلوا للقصر اللي كان بني عالي أرضو من الرخام الغالي. بقاو غاديين ساكتين ويدوروا في عينيهم حيرين، واش رجالهم في القصر خدامين ولا راهم فيهم غلطين؟ حتى تعرضوا ليهم الخدم بالحليب والتمر، كيزغرتوا فرحانين وبهم مرحبين، وما كيقولوا غير بمرحبا بولاد السلطان ومرحبا بعيالاتهم. عاد فهموا الخواتات المقاملة جاو، وعيالات من ولاو عيالات ولاد السلطان عبد الرحمن. أما خضرة فرحتها فرحة، بقات زغرات وتشطح بالفرحة. وهكا يا سيادي الزهر تزوج بالياقوت، العقل لقى العقل، ومسعود تزوج بشهدة، ومتعوس تزوج بالباتول. داروا عرس فيه 7 أيام و7 ليالي، ما شفت بحالو عين، ما سمعت به ودان. وعاشوا في تبات ونبات، خلفوا الصبيان والبنات، ومشات حكايتي من واد لواد، وبقيت أنا مع الحباب والجواد.